Program كثير حلو. اول شيء هيدا ميرسي، كلك ذوق. نحن اكيد كل يوم كل جمعه بنتابعه. أهم شيء تخفف العشاء، ويكون العشاء فيه قليل كتير نسبة النشويات، يعني الخبز، البطاطا، الرز، المعكرون، ال corn flakes. Okay نيكولا، أنا بدي حيي كل مرضى السكري اللي عم يسمعونا، وبدي أقول لهم إنه نحن ب Diet House حدهم. يعني حتى بريطانيا بحد ذاتها عم تشكر بلبنان على مصروف Ski Water. صحنك قد صحنين. يطلعوا صحنين ركض لحيلا شخصين. شفت هول الصحنين لو انت بتاكلهم على 3 مرات بالنهار ما كنت لا بتنعس ولا بتنصح. Sorry نجاة، نجاة ما تنسي تشوفي check our Facebook page ب Diet House، واذا عندك اي اسئله كمان اكتبي لنا او اتصلي فينا. كل جمعة 12 الظهر على الدلتا، The Food Scientist and Dietitian رنا حداد من Diet House.